السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء. مشروع سقي الماء في الهند بفضل الله وتوفيقه. قد تم افتتاح هذا المشروع، افتتاح بير صدقة جارية بإذن الله تعالى إلى المرحومة سالمة علي الحريشي وفوزي الهمالي الزليطني أطال الله في عمري. اللهم اجعل هذه الصدقة الجارية نورا يهدي به الأحياء ورحمة وبركة للأموات. اللهم اجعلها سببا في رفع درجاتهم ومغفرة لذنوبهم وسعادة أبدية لهم ورزوانك عليهم. اللهم اجعلها للأحياء سترا ورحمة ووقاية من كل سوء وسببا في صلاح أعمالهم وراحة لقلوبهم وتوفيقا في دروبهم. اللهم كما جعلت الماء حياة للأرض فاجعلها حياة طيبة في الدنيا لمن تصدق، ونورا في قبر من مات، وثقلا في موازينهم جميعا، وسببا لرزاق يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. تنفيذ نسمات الخير.